سورة الفلق مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ قل أعوذ قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم.